إذا على البكا دائما. يا أنت فاطمة تحمك يا فاطمة على الكم والمغير مبروكة واختص الأمر وإياك بصوت حنين تقول لي جد الحسنين يا وليدو مرقودين كيف الناس اليتامى وإن كان الشغف بكم أكثر من أبيكم وفي الليل كان يجيكم أهلي الشتا والظلمة أن قال لها عليد فاطمة بركة ما تكيد ومن وجهك صفاتي يا صبري يا فاطمة يا قالت لي يا علي يا أنا وأنا خليني في حالي وهذا شي ما يسهالي لا نوم ولا نعمة يا تبكي بصوت شعر بوشر أنوار يا قطع زيش كبار الحبيب أبو حمامة أنصف وكتكين وفكرت في المكية أنا سرت تشكيها على بوحة فاطمة يا من يملك أن زهوات وأنسرت لنا دعوة حبيبنا هو الرسول سيد الأمة إلا بلا قطعية فاطمة لما تعطي بالراس تبكى قيل يخلص صبري يا فاطمة يا قلت من قرشي يا نبكي مع سكوتشي الكل فوق العشيد صلب فاطمة يا سارت من تطهر على البكا ست شهر ساعة ما صبر نبي كامل ياك القريشي منكار هذا الكتاب مصطر ومن عينينا الحار شفيع والحليمة يا قد خواتاتي شيوليا كلتم وعطية وزين بحري ليا بقيت يتيمة دوام السرحان أفاطمة الركبان يا وجهك ولا عرقان أجدي الصائمة أقعد يا عنيد أنقذ لي أجلي هذا اليوم التالي رأيت المنام يا اليوم لمة العين أجانب ويا حنين حوزني باليدين راني على ما ويا عالية ود العامة ومتالية بالدم أنا من كنحشم أنت الله في اليتامى وإلى كان سكت ما من يديك حوزهم أنا ما سخيت شي بيهم وقلبي عليهم غمامة يا ابني ما زين بشرى نديك كسرى أم اللي ما زين بشرى دين بلا المرض أنا رديك كسرى من أجل معلومة ولكن أد المرة أنا رديك كسرى من أجل معلومة ما عليك الله حبيب ما عليك الله الله عليك الله نبي محمد الله عليك الله الله عليك الله
الله عليك الله عليك محمد Allah.